السلام عليكم. اليوم عندنا مراجعة طابعة الريزاين أو الراتنج هالوت سكاي من شركة كاريليتي. وقبل لا نبتدي بمواصفات الطابعة خلونا نسوي أنبوكسنج ونفتح صندوق الطابعة ونشوف شو محتوياتها. بشيل الصندوق وبشيل الفوم اللي حول الطابعة وبنستعرض المحتويات. بالنسبة لتركيب الطابعة سهلة جدا وتركبها في خطوات معدودة وسهلة. نبتدي بقاعدة الطابعة ونجيب الصحن أو مثل ما يسمى الريزاين فات. في هذا الوعاء تحط حبر الطابعة أو ما يسمى بالريزاين. طبعا هذا الوعاء أو الفات في داخله يتشكل الموديل أو النموذج اللي أنت جالس تطبعه، وإن شاء الله فيديوهات جاية بنتعلم كيف نطبع بهالطابعة، وبنخصص الفيديو أو المقطع هذا فقط لمراجعة الطابعة ونشوف قدرة أو مواصفات الطابعة هذه. طبعا تثبيت الوعاء أو الفات هذا سهل جدا، في برغيين واحد على اليمين واحد على اليسار من ترصهم اثبتها على سطح الطابعة او على قاع الطابعة. الحين نيجي لسطح الطابعة او القطعة اللي تتكون عليها النموذج او القطعة اللي انت جالس تطبعها، وتركيبها سهل جدا، بس تحطها في المسار وفي برغي علوي من ترصها خلاص يمسك على الزي اكسس تبع الطابعة. طبعا وقت الطباعة هي تنزل للقاع الفات او الوعاء وتبتدي تكون طبقة فوق طبقة لين ما تخلص النموذج النهائي. وهذه بعض الادوات اللي تيجي مع الطابعة: فرشاة، ميموري كارد أو فلاش ميموري، وشوية قفازات، لأن هذا النوع من الطابعات لازم تلبس قفازات، لأنك وقت ما تشيل القطعة والنموذج المطبوع مفروض يدك ما تلامس الريزاين ولا حتى القطعة المطبوعة لين ما تتنظف، لأن مادة الريزاين إذا جت على جلد الإنسان بتسبب له مشاكل جلدية. وهذه الورقة حق كاليبريشن أو ميزانية سطح الطابعة، إن شاء الله براويك كيف أسوي ميزانية سطح الطابعة لمرة واحدة وبس. هذه بعض الأدوات التنظيف وألين كي، واخر شيء فلاتر على اساس لما تخلص الطباعة ترجع الريزاين في العلبة مالتها. وهذه فيها الطبقة اللي تركب في قاع الفات او الوعاء، لانه بعد فترة بتستهلك ولازم تتبدل، فحطي لك كم قطعة كسبير بارت، حتى شارحي لك كيف تبدلها. والحين اخر قطعة تركبها واللي هو الواقي البرتقالي للطابعة، منها تحفظ لك الطابعة والسوائل اللي فيها، زائد انها تقيك من اشعة اليو في. 4 براغي ترصهم في الطرفين وتكون الطابعة تركبت بالكامل وجاهزة. وقبل لا نشغل الطابعة خلونا نستعرض مواصفات الطابعة هذه. طبعا الطابعة هذه من نوع الراتنج او الريزاين 3D برينتر، وهذه النوعية من الطابعات تمتاز بجودة عالية في الطباعة، حيث هذه الطابعة تقدر تطبع بجودة 4K أو 50 مايكرون، وتقدر تطبع طبقة أو لاير بسمك 0.01 مليمتر، وتقدر تستعمل أنواع متعددة من الريزاين. وأبعاد الطباعة في الطابعة هذه 192 مليمتر في 120 مليمتر في ارتفاع 200 مليمتر. وتمتاز الطابعة ان فيها واي فاي، تقدر تتحكم فيها عن طريق الواي فاي، وحتى تقدر تحدث السوفت وير عن طريق الواي فاي، وتقدر بعد ترسل ملف الطباعة دايركت عن طريق الواي فاي للطابعة حتى لو كانت الطابعة بعيدة عن الكمبيوتر. وحسب كلام الشركة الطابعة هذه تتميز ان فيها انظمة الذكاء الاصطناعي في الطباعة. يلا خلونا نشغل الطابعة ونسوي الكاليبريشن او ميزانية سطح الطابعة. مثل ما تشوف شاشة العرض عبارة عن شاشة لمس بحجم 5 انش، والطابعة تدعم اللغة الانجليزية، واخترت اللغة الانجليزية لكن ما تحولت اللغة، وانا عشان اكسب الوقت خليتها باللغة الصينية ومشيت على الايقونات لان كل شيء سهل وواضح، وقلت بعدين بروح بحدث الطابعة. والحين يا وقت ميزانية سطح الطابعة. اول شيء تشيل الفات، الوعاء هذا تشيله وتجيب ورقة الكاليبريشن وتحطه وين مكان الوعاء، وين مكان الفات، وين ما يضرب اليو في لايت على الوعاء او طبقة الوعاء. وبعدها تروح ترخي البراغي ال4 اللي على جنبات سطح الطابعة، ومن شاشة الطابعة تروح على اختيار هوم. وهذه حركة ضبط ميزانية سطح الطابعة لأي طابعة ريزاين فيها مستشعر ضوئي. طبعا طابعة كاريليتي هالوت سكاي حلوا مشكلة وخلوا المستشعر الضوئي فوق عشان يتفادون مشكلة ان الريزاين تجي على المستشعر الضوئي وتوسخ المستشعر، فخلوا المستشعر فوق، فعشان كذي الطابعة تروح فوق ليه ما يقراها المستشعر، وبعدين تنزل تحت ليه ما تتلاصق مع قاع الطابعة. بسرع الفيديو عشان نكسب وقت. وأول ما تنزل حديدة سطح الطابعة وتتلاصق مع ورقة الكاليبريشن على مكان الوعاء، تضغط ضغط خفيف على حديدة سطح الطابعة من الجوانب ال4 وترص البراغي ال4
وتعطي أمر للطابعة أنها ترفع حديدة سطح الطابعة، وبعد ما ترتفع تجيب الوعاء وتجلسه في مكانه وترص البرغيين اللي على اليمين وعلى اليسار. بهذه الطريقة الطابعة عندك جاهزة للطباعة. باقي شيء واحد فقط لازم تسويه، تجيب مادة الريزاين وتعبيه داخل الوعاء. طبعا إذا كنت تسأل كيف الطابعة هاي تشتغل، أنا شرحتها في فيديو سابق. انزين، طابعات الدي ال بي وكيف آلية طباعتها بحط لك الرابط فوق وفي الديسكربشن تحت إذا تبغي تعرف الطابعة هاي كيف تشتغل. الحين نجيب الريزاين ونعبي الوعاء. بهذه الطريقة الطابعة الحين جاهزة حق الطباعة. وأول ما ببتدي أطبع النموذج اللي موجود في الطابعة من الشركة. الحين مثل ما تشوف سطح الطابعة نزل تحت في قاع الصحن أو الفات، وبيبتدي يسوي لك طبقة فوق طبقة ويتعرض لأشعة UV لين ما الطبعة تكون جاهزة. الحين نوصل لأكره عملية في طابعات الراتنج أو طابعات الريزاين، هي عملية تنظيف النموذج بعد انتهاء الطباعة. النموذج أو الموديل أو القطعة تمر بمراحل لين ما تطلع لك بالشكل النهائي. لازم تدخلها في حمام كحول وأشياء، هذه بنتطرق لها إن شاء الله في فيديوهات قادمة. اليوم بس فقط بنستعرض النتائج، وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة بنتعلم كيف نشرح النماذج عن طريق برنامج التشريح بالإضافة للطباعة. بعد ما غسلنا النموذج ونظفناه من الكحول ومن الريزاين الزايد، هذه هي النتيجة النهائية. شوف بعينك كيف جودة الطباعة، وكيف حتى كلمة كريلتي على كل بلوك واضح وضوح الشمس. وشوف الشعيرات هذه كيف متسلسلة بأحجام مختلفة، وحتى الفتحات. مع العلم اني انا كنت وايد مستعجل في غسيل النموذج بالكحول، لأنك كل ما غسلته وطولت في الغسيل وبعناية تبين التفاصيل أكثر وأكثر. وشوف ما شاء الله كيف الطابعة جودتها عالية في الطباعة. تعالوا خلينا نستعرض بعض الطبعات اللي طبعتها عن طريق هذه الطابعة. طبعا استعملت نوع واحد من الحبر أو الريزاين أساس إني أوفر وقت، وإن شاء الله في الفيديو القادم بنشرح بالتفصيل كيف عملية الطباعة وكيف عملية الغسيل، كيف تشرح النموذج وكيف تغسل النموذج وتنظفه من الريزاين بعد الطباعة. يلا خلونا نستعرض بعض النماذج. شوف النماذج بنفسك وانت احكم. شوف النماذج وشوف الجودة. وانا طبعت اغلب النماذج بحجام صغيرة على اساس ابين قدرة الطابعة في طباعة ادق التفاصيل، رغم ان الطابعة تقدر تطبع لارتفاع 20 سنتيمتر وبعرض 19 سنتيمتر. شوف الجودة وشوف كل التعابير والتقاسيم واضحة وضوح الشمس. هذا انما يدل على جودة عالية في الطباعة. وانا كنت من اكثر الناس اللي ما احب الريزاين برنت، ولكن بعد هذه الطابعة غيرت فكرتي نهائيا جدا في عالم الريزاين. اي احد يبغى يدخل المجال هذا، وخاصة الشباب اللي يحبون الفقرات، واي احد حتى يبغى يستثمر في الفقرات، هذه احسن طابعة تقدر انت تستثمر فيها وحق الهواة. طبعا هذه الطابعة تستخدم في عدة مجالات، حتى في صناعة او طباعة حشوات الاسنان. بس اللهم تغير نوع المادة، مادة الطباعة، وتطبع حتى حشوات أسنان. من أجود أنواع الطابعات اللي أنا الصراحة استعملتها وأنصح فيها أي أحد. هنا مقارنة سريعة ما بين طابعة ال FDM وريزاين برنتر. شوف انت بروحك واحكم. الخضرة او النموذج الاخضر هذا مطبوع بطابعة FDM الانتر 3 ماكس، على عكس النموذج الثاني مطبوع بريزاين برنتر. شوف الفرق في جودة الطباعة وانت بروحك احكم، ما يحتاج انا اتكلم. طبعا بتسأل وين الطابعة هذه الطابعة تحت التطوير، وان شاء الله قريبا بتتوفر في السوق. صراحة أنا أنصح فيها، طابعة من الآخر جميلة جدا وجودة طباعة عالية جدا. وإن شاء الله في الفيديو الجاي بنتكلم أو بنشرح طريقة التشريح لهذه الطابعة، بالإضافة لعملية تنظيف وغسل النموذج بعد ما تنتهي من طباعة، حتى توصل لهذه النتيجة وأفضل منها. صراحة عالم جميل يحتاج أنك تدخله. طبعا سعر الجهاز للحين ما تحدد، إن شاء الله من يتحدد سعر الجهاز بتحصله تحت في التعليقات أو الديسكريبشن.
وصلنا لنهاية الفيديو، سامحوني إذا طولت عليكم، لكن الطابعة هذه ما فيها مقطع ولا مقطعين ولا ثلاث، فإن شاء الله المقاطع جاية مع بداية رمضان، لأن الفترة هذه شوي بكون مشغول. بعدها ببتدي بتكلم في عالم طابعات الراتنج أو الريزاين برينتر. إذا عجبك الفيديو لا تنسى إنك تعطينا لايك، وعندك أي استفسار تحت في الكومنت، ولا تنسى الاشتراك معنا. السلام عليكم.